تخيل معايا 5 جنود سابقين كل واحد فيهم كان بطل زمانه، لكن حياتهم اتحولت لصفر بعد ما خرجوا من الجيش، وفجأة بيجي لهم عرض مجنون سرقة ربع مليار دولار من أكبر تاجر المخدرات في البرازيل. الفيلم بيبدأ مع النقيب المتقاعد ميلر واقف بيدي محاضرة للجنود عن العمليات اللي خاضها قبل ما يتقاعد، وفي نفس اللحظة بنروح على البرازيل. هناك الشرطة بقيادة النقيب سانتياغو بتجهز أكبر حملة عشان يقبضوا على زعيم عصابة مخدرات خطير اسمه لوريا في كولومبيا. الشرطة بتحاصر بيت لوريا، لكن عصابته بيهجموا عليهم بقذيفة الار بي جي، وسانتياغو بيرد ويفجر بيت لوريا، وبعدها بيدخلوا يعتقلوا افراد العصابه اللي لسه عايشين. والنقيب ديجو بيبدا يحقق معاهم ويسال عن مكان لوريا، ولما بيرفضوا يتكلموا بيقتل 2 منهم عشان يرهب الباقي. واحد فيهم بيضطر يعترف ان لوريا هرب على الغابه وخبى فلوسه هناك، وفي الاخر بيقبضوا على باقي العصابه ومن ضمنهم بنت اسمها يوفانا. واول ما بيطلعوا من البيت يوفانا بتستغل الفرصه وتهرب، وساندياغو بيجري وراها وبيؤمر عربيات الشرطه انها تاخد طريق تاني غير اللي هربت منه لحد ما يوصلها عند بيتها. وهنا بنكتشف المفاجاه انهم اصلا كانوا مرتبطين. سانتياغو بيزعق فيها انه كان محذرها تبعد عن بيت لوريا النهارده، لكنها ترد انها راحت تحذر اخوها، ومع ذلك اتقبض عليه، فتوعده انها تساعده بشرط يخرج اخوها من السجن. وبتعترف له انها كانت بتترقى في العصابه وبقت مسؤوله عن نقل عربيات الفلوس لحد بيت لوريا وسط الادغال، يعني عارفه كل مداخل ومخارج المكان، وتاكد له انها الوحيده اللي ممكن تساعده يدخل بيت لوريا ويوقعه. وتاني يوم سانتياغو بيسافر على امريكا ويقابل النقيب ميلر اللي كان لسه مخلص محاضره جديده للجنود، ويسلموا على بعض ويقول له انه مفتقده، وبعدين يحكي له عن العمليه الكبيره اللي جايه، وطلب منه ينضم للفريق ميلر ويساله مين معانا غيري. سانتياغو بيرد عليه لسه ما حددتش، ولكن انت اول واحد. ميلر بيقترح عليه ياخد النقيب المتقاعد توم معاهم لانه كان واحد من اخطر واشطر الناس في شغل العمليات. توم بعد ما اتقاعد اشتغل سمسار عقارات، بس بصراحه كان فاشل، ما بيعرفش يقنع الزبائن انهم يشتروا البيوت وفلوسه قليله جدا. وفي يوم سانتياغو بيزوره عند بيته بعد سنتين من الغياب ويسلم عليه ويقول له انه محتاجه في مهمه ياخد منها 17,000 دولار في اسبوع واحد. توم بيركب معاه العربيه وهو بيوصل بنته للمدرسه، وهناك سانتياغو بيكشف له تفاصيل العمليه ويقول له هي مجرد مهمه استطلاعيه مفيش منها خطر كبير، والاتفاق مع شرطه مكافحه المخدرات انهم هياخدوا 25% من فلوس لوريا واللي متخزن عنده اكتر من 75 مليون دولار. ساعتها توم بيتوتر ويحس ان الموضوع مشروعيته مش مظبوطه وكانها عمليه سرقه، لكن سانتياغو بيقنعه ويقول له معظم عملياتنا القديمه كانت كده برضه، بس كنا بننجح فيها، ويفكروا ان الفلوس دي هتامن له حياته كلها وتصرف على اسرته من غير ما يحتاج حاجه تاني. توم بيقتنع لانه محتاج الفلوس رغم ان بنته كانت خايفه عليه جدا. وبالليل سانتياغو بيقابل ميلر ويطلب منه يضم معاهم بيني، لاعب ملاكم ومحترف. بيني يطلع اخو ميلر، وبيحضروا هو وسانتياغو ماتش البيني، وهناك بيقابلوا صديقهم القديم فرانسيس اللي كان طيار عسكري قبل ما يتقاعد. قبل ما تبدا المباراه سانتياغو بيعرض على بيني وفرانسيس يدخلوا معاه في المهمه، ولما بيعرفوا بالمبلغ الكبير بيوافقوا. بالصدفه توم كان موجود في الماتش، فكلهم بيتجمعوا بيسهروا سوا ويتفقوا على الخطه. بعد اسبوع بيسافروا البرازيل ويقعدوا مترصدين عند بيت لوريا وسط الادغال. فرانسيس بيلاحظ ان في البيت اطفال وبيحذرهم ان محدش يأذيهم، ويقول ان احسن وقت للهجوم هو يوم الاحد لما عيله لوريا كلها تروح الكنيسه. وفي الوقت ده يوفانا بتدخل البيت بشحنه فلوس جديده للوريا. ميلر بيشوف رجاله لوريا بيتخانقوا ويقتلوا بعض عشان خانوه، وبالليل يقعدوا كلهم سوا، وبيني يسال سانتياغو امتى هتبلغ وكاله مكافحه المخدرات في البرازيل بالخطه، لكن سانتياغو بيصارحوا انه مش هيبلغهم لانهم يقدروا يعملوا المهمه لوحدهم وياخدوا الفلوس كلها لنفسهم لانهم شايفين نفسهم احق بيها. الفريق ما كانش مرتاح لخطه سانتياغو وخايفين يحصل مشاكل او يتقبض عليهم، لكنه قال لهم انه دفع من جيبه لمهمه الاستطلاع، وان وكاله مكافحه المخدرات ملهاش اي فكره عن العمليه. وبعدها ركبوا العربيه وبداوا يحددوا الخطه. العمليه لازم تخلص في 40 دقيقه قبل ما عيله لوريا ترجع من الكنيسه. الخطه انهم يعدوا من السور ويخلصوا على الحراس في الغابه بهدوء، ويدخلوا البيت ويمسحوا تسجيلات الكاميرات، وبعدها يدوروا على الفلوس ويحطوها في شنط. الوزن الكل حوالي 800 كيلو، فلازم يخلوا العربيه قريبه اقل من 800 متر من مكان الفلوس. الطريق الوحيد للهروب انهم يتسلقوا الجبل اللي ورا البيت، لكن توم قال انه مش هيقدر يتسلق بسبب صحته، فميلر اقترح يستعينوا بيوفانا تجيب لهم شاحنه كبيره تنقل الفلوس. وقتها توم طلب من سانتياغو يظبط لهم طياره يعدوا بها جبال الانديز. تاني يوم سانتياغو بيقابل يوفانا وهي بتشتري اكل، وبيعرض عليها تجيب له عربيه وتقف بيها قدام بيت لوريا مقابل 2 مليون دولار زائد جوازات سفر مزوره ليها ولاخوها، وهيساعدهم يهربوا بره البرازيل. ويوفانا بتوافق فورا من غير تردد. وفي نفس اليوم سانتياغو بياخد الفريق ووراهم كونتينر مليان اسلحه، قال لهم ان كل الاسلحه دي اتباعت من جوه البرازيل، وخطته انه يلفق تهمه الهجوم على بيت لوريا لعصابه محليه منافسه عشان هو وفريقه يفضلوا بعيد عن الشبهه. وعرض عليهم فيديو للوريا وهو قاعد جنب 35 مليون دولار، وقال لهم انه متاكد المبلغ اللي عنده اكتر بكتير، وكشف كمان انه اتفق مع واحد يجيب لهم هليكوبتر ب 3 مليون دولار. لكن توم كان قلقان وقال لهم لو حد فينا اتصاب ما
ينفعش يروح مستشفى والا هيتكشف امرنا، كل واحد لازم يعالج نفسه بنفسه. وبالليل بيروح عند بيت لوريا وبيستخبى وسط الادغال وبيراقب عيلته وهم رايحين الكنيسه. اول ما اتاكدوا ان البيت فاضي وفنا دخلت بالشاحنه وقفتها قدام البيت، والفريق دخل بعدها وقتلوا الحراس اللي واقفين بره وبعدها خلصوا بسرعه على اللي جوه. سانتياغو بنفسه دخل البيت يدور على لوريا عشان يقتله لكن ما لقاش اي حد. وقتها قلق جدا لانه كان عارف ان لوريا ما بيسيبش البيت ابدا، فشك انه مستخبي في اوضه سريه. دخلوا كلهم الاوضه اللي متوقعين ان الفلوس فيها لكن اتصدموا لما لقوها فاضيه تماما، وساعتها الاحباط مسكهم. سانتياغو لاحظ ريحه دهان جديد وكسر في الجدار، ولما كسروا لقوا ورا الحيط فلوس متخبيه. اكتشفوا ان لوريا مخبي فلوسه كلها ورا جدران البيت. بداوا يكسروا الجدران ويطلعوا الفلوس والمنظر كان جنوني، ملايين ورا ملايين لحد ما لقوا ان المبلغ كله اكتر من 250 مليون دولار. جزء من الفريق كان بيكسر الجدران ويحط الفلوس في الشنط، والجزء التاني بينقلها للعربيه. لكن لما العربيه اتملت على الاخر عرفوا انهم مش هيقدروا ياخدوا كل الفلوس عشان الوزن تقيل، وكمان الوقت بيجري والعيله قربت ترجع من الكنيسه. سانتياغو مع ذلك اصر يدور على لوريا عشان يقتله، وده خلى توم يتعصب لان مفيش وقت، لكنه اضطر يروح معاه. ودخلوا اوضه النوم وبرضه ما لقوش لوريا، وفجاه طلع لهم من غرفه سريه ورا الدولاب وبدا يضرب نار، وميلر اتصاب برصاصه في جنبه. سانتياغو هجم عليه وقتله، والفريق جري يساعد ميلر ونزلوا بيه عشان يهربوا. وفي اللحظه دي ظهر حراس تانيين وضربوا نار عليهم، لكن الفريق قدر يصفيهم كلهم. وفي الاخر ولعوا في البيت وفيه باقي الفلوس اللي ما خدوهاش عشان ما يسيبوش اي اثر وراه. الفريق ركب العربيه ومشي، لكن بيني كان متوتر عشان قتلوا ناس كتير وممكن مهمتهم تتكشف. وصلوا لمكان الطياره الهليكوبتر اللي هيقودها فرانسيس، وهناك قابلوا يوفانا واخوها. اول ما وصلت الطياره نقلوا الفلوس وحطوها في شبكه معلقه من بره. فرانسيس حذرهم ان الحموله تقيله ولازم يسيبوا شنط، لكن توم رفض وقال لازم يطلعوا بكل الفلوس. ركبوا الطياره ومعاهم يوفانا واخوها عشان ينزلوهم في طريق، وبالفعل نزلوهم في مكان بعيد. وسانتياغو ودع يوفانا واداها شنطه فلوس وجوازات سفر مزوره وتذاكر، وقال لها تنساه لانه مش هيقدر يشوفها تاني، بس هي كانت متاثره جدا لانها بتحب. رجع سانتياغو الطياره، ولما حاولوا يعدوا جبال الانديز الطياره ما قدرتش توصل للارتفاع الكافي، كان لازم يرموا شنط فلوس. ففتحوا الباب ورموا عدد كبير منها لحد ما الطياره بدات تعلى، لكن فجاه حصل عطل في المحركات واضطر فرانسيس يستعد لهبوط مفاجئ، وطلب منهم يرموا شبكه الفلوس المعلقه بره. واول ما فتح ورماها فقد توازنه ووقع من الطياره. بعد ما فرانسيس وقع من الطياره طلع لسه عايش بس مصاب، ونجح يهبط بالطياره بالعافيه لكنها اتدمرت. ولما خرجوا من الطياره اكتشفوا ان شبكه الفلوس وقعت في قريه بتزرع كوكايين، واهل القريه اتلموا حواليها. والفريق حاول ياخد الشبكه لكن الفلاحين رفضوا، وواحد منهم هجم بمسدس، وتوم ساعتها طلع سلاحه وقتل الراجل ومعاه ناس تانية من القريه. وبعدها راحوا لشيخ القريه واعتذروا وادوه $1,000,000 تعويض وكمان فلوس زياده عشان يشتري لهم خيل يشيلوا عليه الفلوس. والشيخ وافق وسلمهم الاحصنه. بس توم لاحظ ان في ولد من القريه بيبص له بنظره انتقام، وطلع ان ابنه واحد من اللي اتقتلوا. توم حاول يبرر له انه ما كانش قصده، بس ابوه هو اللي هجم الاول. وبعدها ركبوا الاحصنه وطلعوا فوق الجبال حوالي 12 كيلو لحد ما تعبوا جدا، خاصه ميلر اللي كان مصاب وبيرتعش من البرد، فقرروا يباتوا في الجبل عشان يرتاحوا. وكان قدامهم يومين عشان يوصلوا للمركب. وتاني يوم عدوا النهر بالحصنه، ولما طلعوا اضطروا يمشوا فوق جبل ضيق، وفجاه حصان وقع ومعاه شنط فلوس. العصبيه زادت بينهم، وسانتياغو هداهم وقال لهم يكملوا، بس اضطروا يسيبوا الخيل ويرموا فلوس عشان الوزن. والجو برد جدا، وبيني ولع في شنطه فلوس عشان تدفيهم. والصبح وهم مكملين هجم عليهم شباب مسلحين، قامت معركه ما بينهم وضرب نار، وتوم قتل واحد. وفجاه ظهر ابن المزارع اللي ابوه اتقتل على ايده وضرب توم في دماغه فمات في ساعتها. سانتياغو قتل الولد، لكن خلاص توم ضاع. ميلر اتعصب جدا على اخوه بيني، وقال ان التوليع في الفلوس هو اللي فتح مكانهم، واتخانقوا بعنف عشان موت توم. الفريق كان تايه ومش عارف هيقولوا ايه لاهل توم، والخناق زاد لحد ما سانتياغو فضها وقال لهم لازم يكملوا وياخدوا جثه توم معاهم عشان يرجعوها لاهله. واكد لبيني وميلر ان النار ملهاش علاقه، والولد هو اللي كان متابعهم من القريه عشان ينتقم منهم. وربطوا شنط الفلوس وسحبوها على مراحل ومعاهم جثه توم لحد ما وصلوا للنهر. هم كانوا قلقانين ان المركب مش هتكون موجوده بعد ما اتاخروا 5 ايام. فبيني نزل يشوف بنفسه ورجع تاني يوم باخبار كويسه، المركب مستنياهم بس عصابه لوريا ماليه المكان. سانتياغو قال لهم يشيلوا بس الفلوس اللي يقدروا عليها ومعاها حق صاحب المركب، والباقي يخبوه. واضطروا يرموا شنط من فوق الجبل، والموضوع كان صعب عليهم جدا، لكن سانتياغو طمنهم ان التلج هيغطيها ومحدش هيلاقيها. وخدوا الجثه ومعاهم شويه فلوس وكملوا طريقهم على المركب. وقبل ما يوصلوا للمركب اتفقوا ان بيني يروح الاول يسلم الفلوس لصاحب المركب ويتاكد انه مش هيضحك عليهم. لكن فجاه بيطلع لهم مراهق من عصابه لوريا ومعاه سلاح كان وضع عليه التوتر، وهم حاولوا يهدوه، لكن سانتياغو بسرعه
راح عليه وخد منه اللاسلكي قبل ما يبلغ العصابة وربطوا ايديه وسابوا له فلوس على رجله وقالوا له يهرب من العصابة دي عشان هو لسه طفل صغير، وخدوا عربيته وركبوا وهربوا، لكن العصابة طردتهم بعربيتين وضرب نار، ومع كده عرفوا يهربوا ويوصلوا للشاطئ، وهناك لقيوا بيني مستنيهم بالمركب، ركبوا كلهم وكملوا لحد ما وصلوا وكالة مكافحة المخدرات بالبرازيل، وهناك سلموا الفلوس اللي طلع لهم من العملية كان 5 مليون دولار بس، واتفقوا يتنازلوا عنها بالكامل لأسرة دوم. بعد ما خلصوا ودع كل واحد التاني ورجع لحياته، وميلر ادى لسانتياجو ورقة، ولما فتحها لقى مكتوب فيها احداثيات المكان اللي رموا فيها باقي الفلوس عشان يرجعوا ياخدوها مرة تانية، وابتسم سانتياجو وفهم ان الحكاية لسه مخلصتش. وبكده انتهى فيلمنا، ويا رب يكون عجبكم، واللي حابب يتابعنا ويشوف بقية الافلام يشترك ويفعل الجرس، وما تنسوش تشتركوا في القناة.